mécanisme de fibre parasympathique et sympathique. في الميكانيزم هذا كنا عملنا الاكسبيرينس دو لوي. لوي هذا شو عمل؟ لوي خذا دو كور دو غرونوي اللي هما هذا A و B. الA عنده النير، خلى فيه النير بنوموغاستريك ولا فاغو سامباتيك كما تحبوا، معناها فيه الباراسامباتيك والأورتو سامباتيك الزوز. والكور بي إلي توتالمون دينيرفي، ما فيه حتى نير. به لذلك شمشا عمل ربطهم الزوز ببعضهم باش اللي يصير على الآ باش يصير نفسه على البي، بحكم انه الآ هو اللي فيه لينير والاخر لا. به وربط كل كور فيهم بان كارديوغرام باش نشوف فيه الدقات متاع القلب. به شنو اخر؟ وجا للكور ا زاده حط فيه ليكيد فيزيولوجيك باش يعوضنا البلازما. به عمل اكسبيرينس الاولى نتاعو. اش عمل في الاكسبيرينس الاولى؟ في الاكسبيرينس الاولى جا عمل ستيميلاسيون دو نير بنوموغاستريك، ستيميلاسيون رابروشي هنا عملها للكور ا. دونك لاحظ في الكارديوغرام ان رالونتيسمون بدا بوي اري دو كور. به دونك كما نعرفوا الاري دو كور هو الدياستول. من بعد كالي رجع الكور يدق على روحه، فينومين دي شابمون. به هذا بالنسبه للكور ا. في الكور بي صار نفس اللي صار في الكور ا مي ابري ان روتار. الروتار هذا والله لاحظوه هنا الرالونتيسمون بدا هنا، الوغ كو في الكور ا بدا هنا. به بعد دياستول كيف بعد فينومين دي شابمون. به هذا بالنسبه للاكسبيرينس الاولى اللي احنا عملنا فيها ستيمولاسيون دو شكون؟ دو نير بنوموغاستريك. باهي لاحظوا هنا كوم كونكليزيون شو لاحظوا انه لي فيبر باراسامباتيك باهي ولا libèrent par leur terminaison une substance chimique ولا neurotransmetteur نفس كيف كارديو موديراتور خاطر عملت رالونتيسمون. دونك كارديو موديراتور. تو نعرفوا شكون هي وش اسمها هذه السبستانس. اما اللي نحبوا نعرفوه انه هي كارديو موديراتور خاطر عملت رالونتيسمون. باهي نمشيو للاكسبيرينس الثانيه. الاكسبيرينس الثانيه كيف عملنا ستيميلاسيون رابروشي دو نير فاغو سامباتيك دو كور A chez un animal traité à l'atropine. الانيمال هذا اللي هو الجرونوي عملنا له عطيناه لاتروبين. لاتروبين هذا هو شنو؟ هو بوزون كي بلوك لاكتيفيتي دو فيبر باراسامباتيك. معناها هناك باش نعملو ستيميلاسيون عبارة باش نعملوها جوست للنير سامباتيك خاطر الباراسامباتيك بلوكينه. الور باش تصير ان اكسيليراسيون دو كور ا كيف نفس اللي صار على الأ باش يصير على البي كما قلنا خاطر مربوطين ببعض، مي كيف زاد ابري ان روتار. لاحظوا انه هنا صار الاكسيليراسيون بعد الروتار. باهي كان كارديو موديراتور. هذا باش يكون كارديو اكسيليراتور. معناها كيف لي فيبر اورتو سامباتيك كما قلنا خاطر هما الوحيدين اللي قاعدوا يخدموا. لي فيبر اورتو سامباتيك هذو libèrent par leur terminaison nerveux une substance chimique cardio-accélérateur ولا neurotransmetteur cardio-accélérateur. كيف تنعرفوا توا الاسم متاعها. هذه بالنسبة للإكسبيرينس دو لوي. بالنسبة للسيستم سامباتيك ولا أورتو سامباتيك، النيوروترانسميتر ولا الميدياتور شيميك اللي باش يأكسيليري الريتم كاردياك اسمه نورا أدرينالين. سي ان نيوروترانسميتر اكسيتاتور بحكم انه باش يستيميلي باش يأكسيليري دونك اكسيتاتور. وهذن لي زيتاب اللي باش يصيروا من اللي تصير ستيميلاسيون كيفاه يخرج النيوروترانسميتر وين باش يمشي
كيما قريناهم في النيوروفيزيولوجي. دونك هوني باش يجي الميساج نيرفو اللي هو احنا وقت اللي باش نستيميليو النير سامباتيك لي نير سامباتيك. دونك باش يوصل الميساج لل إليمون بريسينابتيك باش تصير اكزوسيتوز دو فيزيكول هذا باش يخرجوا لي نورو ترانسميتور في الفونت سينابتيك باش يلصقوا على لي ريسبتور نتاعهم في البوست سينابتيك ويعملوا لنا ان بي بي اس او. دونك لا ستيميلاسيون دو نير سامباتيك بوي ليبراسيون كيما قلت لكم نتاع لي نورو ترانسميتور هما نورو ادرينالين بعد نيسانس دي بي بي اس او كي بروفوك البي بي اس او هذه هي اللي باش تعمل لنا لاكسيليراسيون دو ريتم كاردياك. هذا بالنسبه لل للسيستم سامباتيك. تاو السيستم باراسامباتيك النورو ترانسميتور نتاعو هو لاستيل كولين. لاستيل كولين هذا باش يعمل رالونتيسمون دي ريتم كاردياك. دونك رالونتيسمون هذا باش يعبر انه النورو ترانسميتور ايتا نورو ترانسميتور انيبيتور. باهي هذونا لي زيتاب كيف اما لي زيتاب هذم باش يزيدوا على لي زيتاب الاخرين بدو زيتاب اخرين اللي هو كيف باش تصير ستيميلاسيون هنا للي نير شكونهم باراسامباتيك. دونك باش تصير ليبراسيون دو نورو ترانسميتور اللي هو لاستيل كولين. باهي وقت اللي باش تصير له ليبراسيون في الفونت سينابتيك باش يلصق على لي ريسبتور نتاعو بوي باش يخلق لنا ام بي بي اس اي. البي بي اس اي هذيك باش تعمل رالونتيسمون دو كور بحكم انه احنا قلنا الرالونتيسمون هذاك مش باش يقعد على طول خاطر باش يصير له فينومين ديشابمون. دونك لازم لا كولين تبعد على الريسبتور باش يرجع الكور يدق على روحه. دونك كيفاه باش تتنحى كولين لازمنا ان انزيم اللي هو هذا الانزيم هذا باش يعمل ديغراداسيون للاسيتيلكولين باش ريكابتير باش يرجع للمون بريسينابتيك. هذا الانزيم اسمه اسيتيل كولينيستيراز باش يهيدروليز رابيدمون لاستيلكولين باش يرجع لي فيزيكول نتاعو. دونك وقتها يرجع الكور عادي يدق عادي وهيك الفينومين ديشابمون. هذونا لي زيتاب هكا ستيميلاسيون ليبراسيون داستيلكولين بعد الفيكساسيون نتاع لاستيلكولين نيسانس دي بي بي اس او تعمل رالونتيسمون بوي لاري كما قلت لكم بعد لاستيلكولين اي رابيدمون هيدروليزي ولا ريبريز دو كونتراكسيون. دونك هذونا لي دو زيتاب اللي تزادوا في الاستيلكولين. باهي توا باش نقراو الميكانيزم الثاني اللي هو الميكانيزم هرمونال. باهي الميكانيزم هرمونال هذا باش يظهر لنا وقتاه كنشي في الكام تاع هيبوتنسيون. عمرنا نستعملوا لي هرمون في الكادين هيبرتنسيون معناها لي هرمون نتاعنا سون دي هرمون هيبرتنسيف معناها يطلعوا ديما التنسيون عمرهم ما يهبطوا التنسيون. باهي واللي هرمون هذا وقتها نستعملوهم ديريكتومون الميكانيزم هرمونال نستعملوه ديريكتومون ابري الميكانيزم نيرفو. باهي دونك ريغيلاسيون هرمونال كما قلنا هي et la pression artérielle est assurée par des hormones hypertensives intervient à court et à long terme. معناها لي زورمون نجمو فما دي زورمون عنا ديريكتومون فيسا ولا فما دي زورمون ينيسيستيو هكا بريود صغيره من الطون باش يريغلونا البريسيون. باهي ريغيلاسيون هذه ان كا اونيكمون دينا هيبوتنسيون وتصير ابري ريغيلاسيون نيرفوز. لي زورمون هذونا هما الادرينالين الدوستيرون انجيوتنسين ولا دي هاش كاتر هرمون. دونك هوني اش باش نعمل باش نقولوا كل واحد فيهم شكون منين يجي
ليليمون سيكريتور والأورغان سيبل واللي في اللي يعملوا الهرمون هذا. به الادرينالين سيكريتي بار شكون؟ الميدولو سيرينال هي تجي في الليرة، تجي جوستومون فوق لورا. به لورغان سيبل معناها لورغان اللي فيه لي ريسبتور متاع الادرينالين هما شكون؟ هما لي زارتير الواه، لي زارتير باش يعمل ان فازو كونستريكسيون، والكور باش يعمل اكسيليراسيون دو ريتم كاردياك. به دونك هيكم لي دو زيفي. به توا عنا لو دوزيام هرمون اللي هو الالدوستيرون سكريتي بار شكون؟ كورتيكوسيرينال. الكورتيكوسيرينال زادا موجودة فوق لي ران فوقها كل مظلة صغيرة مقسومة على 2 اللي هما من برا تكون الكورتيكوسيرينال ومن داخل تكون الميديولوسيرينال. به الكورتيكوسيرينال هذه باش تصنع عنا الالدوستيرون اللي باش يتفكسى سير لوران الواش باش يعمل ستيميلاسيون دو لا سيكريسيون دو رينين هذا ستانونزيم، وباش يعمل اخر اوغمونطاسيون دو لا ريابسوربسيون دو صوديوم اللي هو Na+، اللي باش يعمل لنا اوغمونطاسيون دو لا فوليمي. باهي هذونا لي زيفي نتاع لا دوستيرون. توا عندنا هرمون الثالث اللي هو لونجيوتونسين هذا مش هو سكريتي بار لي سيلول هيباتيك، لا فما بريكورسور inactif يتصنع باللي سيلول هيباتيك اسمه انجيوتونسينوجين. الانجيوتونسينوجين هذا بار لي رينين هذا الانزيم هذا باش تصير له اكتيفاسيون. وقت اللي تصير له اكتيفاسيون باش يسكريتين لونجيوتونسين. باهي لونجيوتونسين هذا اش باش يعمل؟ باش يمشي يلصق على لي زارتير وعلى الكورتيكوسيرينال. باهي قول القائل كي باش يلصق على لي زارتير شنو اللي فيه باش يعمل فازو كونستريكسيون، بحكم ديما قلنا انه هو ديما باش يعملوا ايبر سون دي هرمون ايبرتونسيف، معناها هنا ديما نحكيو على الفازو كونستريكسيون. كيف باش يلصق على الكورتيكوسيرينال اش باش يعمل؟ باش يستيميلي لنا السيكريسيون دو شكون؟ دو الالدوستيرون. باهي دونك هذا لونجيوتونسين. رابع هرمون اخيرا اللي هو الادي هاش هذا يتصنع بالبوست ايبوفيز. به معناها ليبوفيز بوستيريور. دونك لورغان نتاعو باش يمشي ديريكتومون يلصق على لي ريسبتور نتاعو الموجودين على الرا. باش يعمل اوغمونطاسيون دو لا ريابسوربسيون دو لو دو l'augmentation de la volémie. باهي هذونا لي 4 هرمون نتاعنا ساهلين، كل واحد شكون يسكريتيه والأورغان نتاعو اللي فيه. هذه ان شما صغيره هكا ريكابيتولاتيف تعطينا. دونك هنا كلهم موجودين ما عدا لاديهاش موش موجود. باهي عندنا هنا هي هذه اللي كنت نحكي لكم عليها، الشابو الصغير الفوق ليرا كيما تلاحظوا من داخل هذه هذه الميديولو. باهي هذه الميديولو الداخلانيه والبرانيه هي الكورتيكوسيرينال. باهي الكورتيكوسيرينال اش قلنا بكري تصنع عنا الدوستيرون، والميديولو تصنع الادرينالين. باهي كيما نلاحظوا هنا شو يصير وقت اللي يخرج الالدوستيرون باش يمشي يستيميلي ليران. وقت اللي يستيميلي ليران باش يصير باش يخرج الرينين، والرينين هذا باش ياكتيفينا هذا لونجيوتونسينوجين اللي هو inactif باش ياكتيفيه الرينين دو باش يتصنع الانجيوتونسين. الانجيوتونسين هذا باش يمشي لزوز بلايص، باش يمشي للكورتيكوسيرينال باش تزيد تصنع لنا الدوستيرون، وباش يمشي للفيسو سونغان او لي زارتير اصح باش يعملوا ان فازو كونستريكسيون. هذا بالنسبه للانجيوتونسين. الادرينالين اللي باش يتصنع الادرينالين باش تصنع باللي ميدولوسيرينال باش يمشي لي زارتير باش يعمل فازو كونستريكسيون، ونورمالمون يمشي للكور هنا باش يعمل باش يطلع في الريتم كاردياك. باهي كيف هنا للدوستيرون زاده كيما قلنا بكري يعمل ريابسوربسيون دو Na+. دونك نورمالمون هوني فما
ADH اللي باش يعمل ريابسوربسيون دو لو. باهي هاي عنا شيما اخرى هنا واضحة اكثر. الشيما هذه فيها كيما نشوفو هنا فيها لي فوا هرمونال، فيها لي دو فوا نيرفو افيرونت و افيرونت. باهي كيما نشوفو هنا عنا لي بارو ريسبتور ستيمولي باش يهزو البيا بالفوا افيرونت par les deux nerfs هذا افيرونت. lui le centre cardiovasculaire اللي فيه centre bulbaire و centre médulaire. باهي centre bulbaire كيما قلنا ديما يخرج منه النير باراسامباتيك، و centre médulaire اللي هو باش يخرج منه لي نير سامباتيك. باهي هذونا لي دو فوا افيرونت باش يكون. باهي لي نير سامباتيك هنا يمشيو للفيسو سونغان ويمشيو للكور ويمشيو للغلاند سيرينال. باهي هذا بالنسبه هذا للفوا نيرفو كنا نحكيو عليه. باهي تو باش نحكيو على الفوا هرمونال. الفوا هرمونال اش باش يصير فيه؟ عندنا اول هرمون اللي هو نقولوا احنا ريغولاسيون باش تكون اكورتي بعد ما تصير من السنتر ميدولير، بعد ما تصير لاكتيفاسيون تاع لي نير سامباتيك. عندنا هذا النير سامباتيك نورمالمون النير ارتيريولير باش يمشي للفيسو سونغان باش يعمل فازو كونستريكسيون، وهوني النير كاردياك اللي باش يصنع النور ادرينالين باش تعمل اكسيليراسيون دو ريتم كاردياك، وهوني النير سبلانتنيك اللي هو باش يمشي للغلاند سيرينال باش يمشي للميديلو سيرينال ياكتيفي لنا الميديلو سيرينال باش تصنع الادرينالين. دو الادرينالين باش تعمل ان فازو كونستريكسيون لي زارتير وباش تعمل اكسيليراسيون دو ريتم كاردياك للكور. هذه بالنسبه للميديولو سيرينال. كيف تاكتيفي الكورتيكو سيرينال اش باش يصير؟ باش تصنع الالدوستيرون باش يمشي يتفكسع على الران باش تصنع لنا الرينين اللي هو باش ياكتيفي الانجيوتنسينوجين المصنوع بالفوا باش يصنع لنا انجيوتنسين. الانجيوتنسين هذا اش باش يعمل ستيميلاسيون دو كورتيكو سيرينال باش تصنع الدوستيرون، ويعمل ستيميلاسيون دو فيسو سونغان باش تصير فازو كونستريكسيون. باهي الالدوستيرون هنا زاده كيما قلنا يعمل ريابسوربسيون دو انا بلس، والاديهاش المصنوع بالإيبوفيس بوستيريور باش يعمل ريابسوربسيون دو انا دو دونك ريابسوربسيون دو انا بلس augmentation de la volémie. وفات درس بون شانس، نتلقاو في فيديو اخر.